ايه يا عم الصنعة؟ بتعمل ايه؟ لا ده تعالى اوريك انا بعمل ايه. تعالى اوريك على التحفه وريني. الفنيه بتاعتنا. فرن خزنه، المقاس بتاعها متر وعشرين، في عرض 60 في عمق 60. اتفرج معايا، بص الخزنه عامله ازاي. حاجه كده بقى عند عرض. مكونينها. شايف النحاس، الكواليس بتاعتها منر، احنا ما بنشتغلش غير في المنر. بص يا باشا على الخزنه، بص على اللسان بتاعها. لسان لوحده الخزنه، اللسان بتاعها 15 مللي. خش عشق مشروع حاجه كده ايه، بطاطا، مش حاجه عاديه. بص كام لسان، 1 2 3 4 5، في واحد تحت يبقى 6. بص بقى من ورا، كل ده 15 مللي. بص بقى ده اللسان بطول الخزنة. لسان بطول الخزنه يعتبر، ويخش جوه الخزنه بيعشق جوه الخزنه، يعني الخزنه بتتقفل من الاربع اتجاهات. حاجه كده فخامه الفخامه. وفرج على الدولاب الداخلي، جايب لك خزنه ثانيه، يعني خزنتين في خزنه. بص يا باشا، بص دولاب تاني، الله اكبر. خزنه تانيه ايه لوحدها بفلوس. الله اكبر. حاجه كده من الحاجات اللي هي بتاعت فصل العتيقه. خزنه كده من الخزن الجامده. واحد اتنين، عندك رفين وعندك درجين. وبص يا باشا هنا، بص المثال اللي جوه ده يا باشا اللي